انا خلص اي مشهور حشوفه بنزل صور اكل والله لا اصيدك، راح ادعي عليك. طيب انا وزغلول اليوم افطرنا سندويشه مايونيز مع خيار. والله وانا كنت مفكرها لبن. كان لبن، بقول لي خذ سندويشه لبن، قال لي خذ سندويشه لبن. قد ما هو يعني طعمه حامض، انتوا فاهمين؟ بعدين بسال اللي جنبي بقول لي هاي سندويشه مايونيز. انا والله بقتله اللي فاهمين؟ ما حدش يصور اكل. لا. اخوي بالله زبطني. ها الله عليك، استنى استنى. أنا بدنا اوه ولك لبكرة. هي النك بدنا لبكرة. okay okay حلو.